السلام كبيدات، كيف راكم دايرين؟ اليوم جينا باش نشرملوا الزيتون اللي déjà كنت رقدت معكم. كما تلاحظوا كاين الكمون، كاين الزعتر، كاين الزعتره، كاين الحمراء ولا فابريكا ولا التحميره، كاين القزبر حبوب مدقوق، وكاين شوية د الحبق الناشف. واخا عندنا هنايا قزبر ومعدنوس، كاين الثومه مدقوقه، الخيزو اللي منقي ومقطع، كاين الحامض مصير ونص الحامض normal، شوية زيت البلدية كما تشوفوا، وكان الزيتون اللي كنت déjà غسلته وسقطرته. هنا كناخذ واحد ال bol كما تلاحظوا، كناخذ زيت البلدية، كنزيد عليه كما تشوفوا الحمراء ولا فابريكا. voilà الكبيدات، هاد الحمراء كنحاول انا نخلطها قبل ما نحط العطريه الاخرى، هذيك الحمراء باش كتطلق مع الزيت باش كتعطي واحد اللون. بهاد الطريقة هذه كنخلطها. voilà كبيدات، كنحاول نوريك الا كانت شي حبه من الحمراء مجموعة كنحاول نتاكد منها راه يعني صافي تخلط الحمراء مع الزيت. كما تلاحظوا هنا كنزيد عليه الزيتون اللي كنا déjà وجدناه بالملح وغسلته وسقطرته. كما تشوفوا غادي نسم يعني بالزعتر، كما تلاحظوا الكمون ولا الزعتر البلدي كما تلاحظوا، وكما تشوفوا يعني الحبق والقزبر حبوب اللي مدقوق. voilà البنات، وهاد الزعتر البلدي كيعطي واحد النسمه غزاله بزاف. الكمون لابد تكثروا منه اكثر من حاجة اخرى، حيت الكمون كيعطي واحد النسمه زوينة. هنا كنزيد الخيزو والقزبر والمعدنوس والثومه والحامض مصير كما تشوفوا. نزيد هاد نص الحامضه غنعصرو، اللي بغى يدير حامضه اختياري. انا الزيتون كل مرة كنجبد شوية كندير على حسب القياس ديالي. voilà البنات، كنعصر الحامضه هنايا، كنخلط باش ديك العطريه تندمج مع الزيتون كاملة وتطلق المذاق ديالها. وهذا هو التقديم ديالنا، وكنتمنى يعني الزيتون مشرمل ينال الاعجاب ديالكم، وشكرا.